خدت على 1000 جنيه انك تعبي لي الميه دي جوه الازازه. ازاي يا بالك؟ ازاي عن بالك على كده؟ مش عارف اهو، انت شوف انت بقى، بالك كده يعني؟ تعبي لي الميه جوه الازازه اهو، ازاي ان يعني؟ شاء الله حتى حبه صغيرين لحد هنا. طلع لي الميه دي جوه الازازه ازاي مش عارف، تكسب 1000 جنيه. هات طبق كده، هات طبق. طبق؟ اه. خد طبق اهو. جرب. جايب لك طبق صيني كمان. صيني اهو. صيني كنت باكل فيه والله. ماشي. ايوه. هات شمعة كده. شمعه. اه. ايه. خد الشمعه بتاعت الفيديو اللي فات هتولعها؟ اهو. والولاعه ايه. مش عارف حكايه الشمع معاك، انت زعلان بتعمل ليه يعني؟ شمع، بتعمل لي حاجات غريبه بالشمع. على انت على الصلاه والسلام. ايوه، وهي بقى تعمل ايه كده. ايوه. على ده. على الصلاه معاك والسلام. فلوس تاني ولا حاجة؟ فلوس تاني معايا. معاك كام؟ معايا استنى، معايا باكو خمسات من بتوع العيدية. يا راجل. اه والله اهو. لا لا.